أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة لهم مغفرة رزق كريم. رزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. صراط العزيز الحميد. صدق الله العظيم.